السلام عليكم، تبارك الله عليكم. كي درتو؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير باذن الله. ديما يوم جديد بطاقة ايجابية جديده، الحمد لله. انا خارجه ندير شوية la marche ان شاء الله، الله في الطبيعة وجو زوين تبارك الله مشمش. الله يجيب شي شتاء الرحمة ان شاء الله تعالى. كل حاجة عندها النهاية ديالها، كل حاجة كنبداوها في شي بلاصة الا وكتنتهي. كنطلبوا من الله الله يجعل عملنا خالص لوجه الله الكريم، الخاتمة ديالنا ان شاء الله تكون خير باذن الله، بعد عمر طويل فيما يرضي الله سبحانه وتعالى وفي طاعة الله. اليوم الصباح كنت عندي بزاف ديال الالتزامات. اول حاجة خصك كنشوف داري شنو محتاجه، وليداتي، راجلي، كان نقاد داكشي اللي يتقاد، الحوايج اللي يتصبنوا، الحوايج اللي يتطواو، الحاجة اللي تجمعيه. المهم تنحاول ندير العمل ديال داري عاوتاني بوحدو. والتحقت بمرت لوسي الله يكمل عليها، نكمل عليهم هي والزوج ديالها وليدهم الله يحفظوا لهم والمسلمين جميعا. كتجمع مسكينه الرحيل ديالها تمشي ان شاء الله. فرحت لها بزاف، علاش؟ حيت جمع الله شملها هي ووليدها الحمد لله وراجلها في بلاصة وحده، وكمل عليهم سيد ربي، خداو دويرتهم، الله يدخلها عليهم بالصحة والسلامة. هنيئا لهم من القلب. انا والزوج ديالي فرحانين اليوم ياك الحمد لله. كنتمناو ليهم ان شاء الله واحد البداية في ديك البلاصة تكون ان شاء الله بداية موفقة من الله سبحانه وتعالى، ويكون فيها ان شاء الله الخير الكثير ان شاء الله. الله يسهل على كل واحد. درت لي واحد المفاجاة زوينة دابا نوريها لكم من بعد. كانت مفاجاة ما توقعتهاش، تشجيع لرشيده في المسار ديالها، في العطاء ديالها، في انها توصل الرسالة ديالها لكل امراة، كل بنت، كل وحده كتعاني وخصها تقاوم ان شاء الله. هانتوما تشوفوا الطبيعة اللي تبارك الله، هانتوما تبارك الله جو رائع خريفات كنخرجوا نتمشاو ديما هكا انا وليداتي وراجلي الله يخليهم ليا ويخلي لكم ما عز عليكم. نتوما كتشوفوا، نتوما تبارك الله الطبيعة ديال الريش. هانتوما غادي نشارك معكم هذا الشيء. هانتوما تبارك الله ها هي صراحة جو زوين تبارك الله. هانتوما ديما العيالات الله يجازيكم بخير خوتي وخواتاتي، ماشي غير النساء. احسن حاجة ندير نخرج ندير شوية la marche، نتمشى، نتحرك شوية، منها كنحاول نخوي داك stress ديال الاسبوع كامل. واللي لقى يدير la marche حتى يوميا ما كاين ما احسن، ولو نص ساعة المكانة. هذا هو صراحة ال système باش غادية رشيده. ماشي ديما رشيده كتفكر غير في الحوايج الخايبين ولا كترجع السنة اللور كتفكر، لا بالعكس. انا كان لابد خصني ندير معكم هاد les vidéos ونوريكم شي حوايج مهمين خصكم تعرفوهم. هانتوما الرياضة شي حاجة زوينة بزاف، الانسان خصو يهتم بها ضروري الجسم ديالو، حيت العقل السليم في الجسم السليم. ماشي شي حاجة اللي نستهنوا بها. خصوصا المشي. والله العظيم البنات الشي المشي صراحة شي حاجة فنه زوينه، علموها لريوسكم، وليداتكم، رجالاتكم، حتى تخرجي مع راجلك وكتمشاي كتبداو تهضروا تناقشوا مجموعة المواضيع ما تقدوش تناقشوها وانتم جالسين في الدار، كتهضروا وتجبدوا هضره زوينة، ذكريات زوينة، بزاف د الحوايج. الحمد لله مشيت بوحدي كنبقى كنذكر الله، كندير الاذكار وانا تنتمشى. ماشي صراحة المشي كتعجبني بهكا، تلقى فيها ذاتي صراحة. هانتوما شوفوا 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 هذا تبارك الله عليه زعما الطبيعة شي حاجة مزيانه بزاف، الانسان خصو يستافد منها وياخذ منها كل ما هو زوين، وخصوصا هاد الوقيته فيها تبارك الله فيها ما يدار، خرج الانسان يرتاح ولو واحد نص ساعة وربع المكانة، نتمشاها، نشوف الطبيعة، نراجع نفسي، نفكر افكار ايجابية كيفاش ان شاء الله نخدم في هذا العام الجديد ان شاء الله. السلام ورحمة الله. كيفاش نزيد لقدام، كيفاش نحقق الاهداف ديالي، كيفاش نعالج حتى المشاكل اللي عندي، كيفاش نزيد نطور المهارات ديالي، كيفاش نوصل للحوايج اللي انا كنشوفهم مستحيلين. كثير كثير البنات ما يدار. نشوف الوقت ديالي واش كندبرو احسن تدبير ولا لا، ولا بالعكس. كيفاش نصحح المسار ديالي الا كنت غادا فشي مسار ماشي هو هذاك، كيفاش نحيد الخوف الا كان فيا، كيفاش نحيد الحشومه الا كانت مثلا كتجبد ليا مشاكل في حياتي. مثلا كنحشم، قالك لي حشم على ما ضرو الشيطان غرو. مثلا كنحشم انني نقول هاد الحاجة ما نقدرش عليها باش ما يتقلقش هذا من العائلة ولا هادي. ما عمركم تفكروا هكاك، الحاجة اللي ما قديتوش عليها ما ديروهاش. الله نوريكم واحد الحاجة، ها انتم شوف تبارك الله. السلام ورحمة الله، لاباس؟ ها انتم تبارك الله الطبيعة غزاله. السلام عليكم، تبارك الله عليكم، كي درتو لاباس؟ بغيت نشارك معكم المفاجاة اللي قلت لكم دارت ليا مرت لوسي اختي ساره. شكرا بزاف هي ولوسي، الله يجازيهم بخير على الهدية اللي داروا ليا هاد ال support هادي. قالوا لي باش ان شاء الله تبدا تخدمي les vidéos ديالك ان شاء الله بتقنيات اخرى وتطوري من العمل ديالك. كنشكرهم بزاف بزاف، الله يكمل عليهم ويسخر لهم في ولدهم. كي جاتك support هنا زوينة؟ شكرا اختي ساره بزاف، شكرا بزاف. صراحة كنت كنفكر باش ناخدها وجات تتشعلها بنتي وسبحان الله بحال قلتها لهم. كنتمنى لكم ان شاء الله وكنترجم الله يوفقكم في الحياة ديالكم ويوفق الجميع. الحمد لله دوزنا واحد اعوام زوينة، دوزنا ايامات زوينين، لا تبارك الله عليكم. سلام. دوزنا واحد المرحلة زوينة، اللهم لك الحمد. الحمد لله اللي ما عمرنا شاركنا العيب، ما عمرنا شاركنا شي حاجة خايبة. الله يعطيهم راحة الله، الله يسهل عليهم. واخا الحمد لله كنعاود لكم على احداث مرت في حياتي. صافي طفيها بنتي، طفيها. مرت في حياتي اللهم لك الحمد، كاين فيها الزوين والخايب، ولكن الحمد لله عندي ناس زوينين، عندي ناس اللي كنفتخر بهم كاينين معايا في الحياة ديالي. صابر كنتمنى لك التوفيق، الله يرضي عليك، الله يسهل عليك. جمعتنا الخدمة، جمعتنا القرابة. عم ولادي الله يرضي عليه، درتو بحال ولدي وكثر، والحمد لله دوزنا ايامات زوينة. مرتو وكذلك. صراحة ما بغيتش انا نبكي فاش كنتصافط معاها، ما بغيتش نبكي. ما ساهلش علينا الحال، حتى حنا عشنا واحد الايام الحمد لله زوينة. عشنا الفرح، عشنا بزاف د الحوايج، تشاركنا الحلوة والمرة. تنكون في شي حاجة، في شي مشكل ولا في شي حاجة تنعيط له. درتو بحال ولدي، بحال اكثر من ما نقدرش نقول خويا، اكثر. حتى في الزواج ديالو كنت كنفكر كيفاش يدير يسهل عليه الله ويتزوج دغيا دغيا الانسانة اللي بغى في حياته وبغاتو. كنت الحمد لله داكشي اللي بغيت لهم ربي اللي غيخلصني على نيتي. تنبغيهم بحال واحد، بحال شي حاجة ديالتك، بحال شي طفل ديالك، بحال شي طفل ديالك بغيتيه ينبت نبات حسن. الله يسهل عليهم ان شاء الله ويسخر لهم في ولدهم، الله يحفظو، الله يحفظو وينبتوا نبات حسن وينبت وليداتنا. الحمد لله مرت لوسي انسانه طيبة، ما شركت معها غير الخير والاحسان. الله يحلل لك بيبان الخير اخيتي ويسهل علينا وعليك. اللهم لك الحمد. دوزنا ايامات زوينين، داها شغلها وداني شغلي. حاجة وحده اللي بقات فيا بزاف هي يا ريت كان عندي الوقت داك الوليد نشدو عندي ويبقى معايا وقت ما جات ماما من الخدمة وتجي تديه. لحقاش رشيده كانت واحد الفترة في الحياة ديالها كانت الخدمة ديالها ما كثيراش بحال هكا، ما عليهاش واحد الضغط كبير. دابا كثر، دابا كثر بزاف، ماشي بحال الاول. كنحاول ما امكن، واخا نبغي نقص من الخروج، شي مرات كتجيني حاله طارئة، حاله اجتماعية، خصني نخرج بالسيف عليا، ماشي بخاطري. الله يوفقكم حبيبتي، والله يكمل عليكم ما كتمناو، وهنيئا لكم. الحمد لله تجمع الشمل ديالكم مع وليدكم، هذه هي اهم حاجة، احسن انجاز، احسن انجاز. الله يعطيكم راحة الله. الحمد لله ما شاركناش العيب، ما شاركناش شي حاجة خايبة، وما ساهل ما شاركنا الحمد لله الخير، الحمد لله والشكر لله. كل دا حالو، كل داتو خدمتو. الله يوفقك اخيتي ويخرج لك الخير ويخرجوا لراجلك ويسهل عليكم ويفتح لكم ابواب الرزق والجميع المسلمين يا ربي. فين ما كان شي couple تيبغيو بعضياتهم يا ربي سهل عليهم وحلهم بيبان الخير وبعد عليهم شر الخلق. هادشي اللي نقولو، ويرزقنا ويرزقهم رضات الوالدين، لحقاش رضات الوالدين هي كل شيء. الله يرزقنا ويرزقكم رضات الوالدين ورضات سيدي ربي سبحانه وتعالى، والله يرزقنا الصبر. الصبر لحقاش صعيب الحال، صعيب الحال، صعيب الحال. الصبر هو احسن حاجة في الحياة الحمد لله. هذا جانب اخر في الحياة ديال رشيده. اسمحوا لي لحقاش صراحة انا فاش تصافت معاها ما بغيتش نخليها تاثر بشي هذا، واخا تاثرات لحقاش صعيب، وراه خوت الحمد لله ماشي ساهل. لوسي راه ماشي كنعتبرو زعما خو راجلي وصافي، لا انا كل لقيت ما عرفت فين نديرو، لحقاش هو الصغير وتنشوفو فيه شي هذا بحال قلتو المخنات ديال العائلة. اسمح لي صافي، انا كنهضر من قلبي، كنقول داكشي اللي كاين. الله يوفقك اخويا، الله يسهل عليكم بحال داك النهار بحال دابا، اي حاجة وقفتي علينا فيها شوف ماشي بحال كتهضر مع راسك، ماشي مع رشيده ولا عادل. الله يوفقك والله يكمل عليك والله يجمعنا في شي فرحه كبيرة ان شاء الله في دارك، والله يجعلها ان شاء الله قدام الخير والربح عليكم يا ربي يا كريم، ويسهل علينا وعليكم ويرحم اللي ماتوا واللي باقي حي، الله يطرح فيه البركة ان شاء الله تعالى، وطريق السلامة، والله يوفقكم. وحنا ديما معاكم، ديما حنا معاكم في اي حاجة. الله يسهل على الجميع يا ربي، سهل على كل واحد، سهل على كل مسلم وكل مسلمة، وحليهم بباب الرزق يا ربي، ولا يحوجنا ولا يحوجكم لشي حد، والله يطرح لينا ويطرح لكم البركة في الرزق وفي العمر. الكادويات ديالكم عمرهم ما يتنساو، كاينين ما كنهضرش على هادشي، كنهضر على حوايج اخرين. وكنقول لكم احبكم في الله، وانا ديما ان شاء الله غنكون حاضره معكم، وديما في اي حاجة وقفتوا عليا فيها، لا انا لا عادل ان شاء الله لا وليداتي. وبوسه لهارون، هارون الغزال. تبارك الله عليه ما شاء الله، الله يحفظه، الله يحفظه يا ربي، ويحفظ وليداتنا وليدات المسلمين جميعا بما حفظ به الذكر الحكيم. اليوم هاد la vidéo فضلت نديرها هكا ونبارطاجيها معاكم، ونشكر كاع الناس اللي كيحاولوا يبينوا الوجه الحسن والطيبه ديالهم، وكيحاولوا يحنوا على بعضياتهم، حيت ما ساهلش عشنا داخل الاسر ديالنا. بغينا حتى حنا ما كرهناش نلقاو ناس زوينين، يكون شعور متبادل، والحمد لله كل واحد الله يسخر ليه ويحفظ له داكشي اللي عزيز عليه. والدنيا راه دايزه دايزه الحمد لله، ودازت، غنقولوا دازت حسن باش نقنعوا ريوسنا، دازت حسن. الانسان شي مرات كيضرب شي حسابات تيمشي فيها غلط، دوك الحسابات ما خصناش نضربوهم. اهم حاجة نخدموا بها هي نديروا واحد خطه عمل نخدموا بها ونشوفوا الاهداف ديالنا ونركزوا عليها، ماشي نركزوا على حياة ناس اخرين، حيت كنركزوا على حياة ناس اخرين كنفقدوا المصداقية ديالنا، وتنفقدوا التوازن ديالنا، وتنفقدوا الروح الطيبة اللي كتكون فينا. وانا اليوم تنقول قد ما اهتميتي براسك وعطيتي قيمة لراسك، سبحان الله كتنور، كيطلع عليك واحد السر، واحد النور من عند الله سبحانه وتعالى. الانسان اللي تيبقى حاضي الناس، الله ينجي ويجيكم، تيكحلوا الله وجهه، الله يحفظ. علاش حاضي حياة عباد الله؟ كتادي الناس، كتبقى طالع هابط، هذا ندير له، هذا نفعل له، هذا نترك له، هذاك الشيء راه ما مزيانش. هضرت في هذا الموضوع البارح وكنعاود نركز عليه. راه كاينين الناس الله ينجينا ونجيكم. انا كنبقى شي حوايج، شحال مرة كنلاحظ الناس هكا في حياتي تيلاحظوا، قالت هل يقولوا دارت ديك الحاجة وانا راه ما درتهاش، والله القسم. والحمد لله جاب لي الله حسنات فابور، ما خلصت فيها والو، ما عرقت ما نشفت. راه قالها الرسول صلى الله عليه وسلم، شي واحد في العهد الرسول جا وقال له يا رسول الله راه كيهضر فيك هذا وتيهضر فيك هذا وتيقولوا، قال له شوف انت اش مشالك، جاب لي الله حسنات ما عركت فيها، ما نشفت، ما تعذبت، يا ربي لك الحمد. انا كنفرح حيت يقول الانسان شي حاجة عليا انا ما درتهاش، والله العظيم. وانا علاش هضرت في هذا الموضوع؟ غير للتوضيح، حيت البارح ثارت انتباهي واحد الخبار فاش قلت لكم واحد خينا بقى بلا شغل، مشى تيقول شي ناس راه فلانه، لا هو لا مرتو، راه فلانه دارت راحت لحت داك السيد ديالكم فيسبوك وتتهضر عليه، كتهضر راه شيطه، راه ماشي الطباع ديالها هادوك. انا ما تنشهرش بالناس وما عمري شهرت بشي حد، الله ينجيني. تنشوف شي حاجة وتنقول الله يحسن العوان، ولكن كنهضر لكم على مثلا حاله، تنقول لكم حاله بحال واحد الحالة البارح ديال المراة اللي تخلات على الزوج ديالها. واش نتوما عرفتوا شكون هاد المراة؟ عرفتوا شكون هو هاد الراجل؟ والحمد لله تدخلت السلطة فاش خبرناهم، الله يجازيهم بخير، الشخص السيد القايد الله يجازيه بالخير، وردوا الراجل للدار، واللهم لك الحمد. وإلا طرا شي مستجد راه غادي يديروا التدخل ديالهم ثاني. تنشكرهم بزاف وتنشكر كاع الناس المتدخلين، ممثلي سيدنا واللي تيشتغلوا في العمل الاجتماعي، اللي تيشتغلوا في اي وظيفة، في اي عمل، كيخدموا باخلاص وبقلب طيب. كنحييكم، تحية ليكم على المجهودات الجبارة ديالكم، الله يوفقكم، الله يكمل سربيسكم على خير. احبكم في الله، وحنا يد في يد ان شاء الله، باش ان شاء الله الرحمن الرحيم نديروا الخير لهاد البلاد، ونخليو واحد البصمة ديال الخير باذن الله، ونخليو الرحمة علينا وعلى وليداتنا وعلى والدينا. الله يجعلنا ان شاء الله الرحمن الرحيم من الذرية اللي كتصيفط شي حاجة زوينة لوالديها، سواء اللي حي ولا اللي ميت. قال لك ولد صالح يدعو لك، الحمد لله. الله يجعلنا من دوك الابناء الصالحين اللي كيصيفطوا الدعوات الخير للوالدين. اللهم امين. وتبارك الله عليكم، الله يوفقكم للخير، وكنحماق عليكم. شكرا بزاف على les commentaires ديالكم. لاله حليمة انا عند وعدي لك، غدا ان شاء الله الحلقة ديالنا غادي تكون على كيفاش قالت لك لاله حليمة، كيفاش اختي رشيده انت عقلتي على هاد الاحداث من الطفولة ديالك وتتعاودي لنا. انا غنعاود لك حبيبتي كيفاش، وكاين واحد السر غادي نعطيه لكم، تابعوا معايا غدا وانتظروا la vidéo غدا، انا غنعطيه لكم وغنركب السيبوره اللي جاب ليا لوسي ومرت لوسي، الله يعطيهم الخير. شكرا اختي ساره، شكرا خويا صابر، الله يحفظكم والله يقويكم، والعقبه ان شاء الله نشوفك في اعلى المراتب، نشوفك ان شاء الله شي حاجة همه كبيرة باذن الله، وراك هكاك ديما. الله يحفظك اخويا وبالتوفيق، والحمد لله ديما خاوه خاوه ان شاء الله.